الجدود ما يكسر مع حزمة عواد. يا ويل من سارت بعزلها وحدها، تصبح فريسة غدر طامع وحساد. اما خذاها صبح ولا هجدها، واليوم هاليوم نعلنها على رؤوس الاشهاد. قمة اخوه بالكويت نعقدها، منها على التاريخ مصدر وميراد. سيرة مراجل تتعب اللي سردها، آل الصباح الغيرهم خيرهم زاد. أعمالهم بالطيب كل حمدها، ولا السعود حشام وكرام وجواد. السيرة اللي ينذهل من شهدها، ولا الصباح شيوخ تاريخ وامجاد. أسرة فخر ما حد قدر يضطهدها، ولا السعود لدين الإسلام الأوتاد. شرفهم اللي باس أرض ومهدها، اخوان نوره، اخوان نوره بلوغة سقم الأبغاد. واخوان مريم ما تهنت ضددها، الدم واحد العزم واحد والأصل نفس الأجداد. من صلب وايل والعلوم اعتمدها، من حظنا الدم واحد والأصل نفس الأجداد. من صلب وايل والعلوم اعتمدها، من حظنا صرنا لهم شعب وبلاد. حكامنا لشك يدنا بيدها، والله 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 ما نخلف لهم أي ميعاد. حتى تموت الحاسدين بحسدها، عهد الوفا منا جماعات وافراد. وحنا الرجال اللي توفي عهدها، ومن لا يترجم قوله بفعل ووكاد. كلمته كل اللي سمعها نقدها، والشاعر اللي للجزيلات قصاد. انتم وسام ابياتها اللي قصدها، انتم وسام ابياتها اللي قصدها. سلامتكم سيد.